رزقي. الله سيدنا هو اللي غادي يجيب لي. جينا اليوم على اساس يدار واحد الحل مع ال promoteur اللي عنده التقديم اليوم، يعني التقديم السابع، وما جاش، ما حضرش، صافط غير المدير التجاري ديالو وتقدم عند الشرطة القضائيه، عطى اقوال ديالو تما. ما عرفناش علاش ما حضرش. حنا كنطالبوا استرجاع اموال ديالنا وحقوق ديالنا. عيينا ما نطالبوش بالسكن ديالنا ازيد من 9 سنين دابا هادي وحنا كنطالبوا به، وفرضوا علينا زيادات غير قانونية اللي ما قبلناش حنايا. الوكيل الملك تقديم قبل من هذا قال لك اللي بغى اتمام البيع يمشي للمكتب ديالهم، يدي معاه مفوض قضائي. اللي بغى يمشي يقبل هذاك الشروط اللي دار هما دبر راسو. حنا ما بغيناش، حنا فقدنا الثقة في هذا المشروع هذا.